البنات، لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ كي بقيتوا شويه؟ نتمنى اموركم تكون على خير وبخير. البنات، نتوما كتشاهدوا هذا الفيديو ان شاء الله بحول الله. كي دايرين البنات مع الصحيحه؟ والحمد لله على هذا الشيء اللي عطانا الله سبحانه وتعالى، كنحمد الله ونشكروه عطانا هذا الخير هذا. ودابا البنات، اليوم انا عارفه بان راسي كنطول في الفيديوهات، ولكن راكم ماشي الخاطر، غير كيكون ال moral البنات طايح شي شويه، وبنادم دابا مع هاد الرواح وهاد الشيء، داكشي علاش البنات ما كنصورش. واليوم البنات جيت نشارك معكم واحد الكادويات جاو شراتهم ماما لبنتي، وانا شريت، غادي ان شاء الله بحول الله حماتي وحماية عندي ان شاء الله غيجيو، وشريت لهم واحد كادويات غير بساط، كل واحد شريت له حويجه. كنتمنى انهم يعجبوهم، وبغيت قلت علاش ما نشاركهمش معكم. وشريت شي حوايج الصال هنا الصالون ديالي ان شاء الله، وبغيت نشاركهم معكم. اول حاجة البنات، غندير لكم الحويجات ديال الافراء اللي شرات لها ماما cadeau. هانتوما البنات، شرات لها هاد الكات هذا، هانتوما البنات على هاد الشكل هكا، زوينة البنات، حمقني الصراحة الله. هانتوما البنات. ماما كل. وخدات لها البنات هاد السريول هذا، هذا ديالي بلاتي، خدات لها هاد السريول ديال الجلد على هاد الشكل هذا. هانتوما هاد البنات اللي فيهم الباندا، هانتوما. خدات لها واحد البيجيمه هي لابسه، هذا بنوريها لكم البنات. وهذا خديتو انا لراسي، كولون ديال الجلد البنات، صراحة زويونين، تيسخنوا في هاد البرد هذا. وخديت البنات هادو اللي زوينين بزاف بزاف وعجبوني، خديت هادو منهم البنات 4 لهاد الشكل هكا. هانتوما كما كتشوفوا 4، هادي الثانية، وهادو البنات جوج واحد اخرين. وخديت البنات هذا بلاطو، هانتوما حتى هذا كيجي لهذا الشكل هكا زوين، ماما دوازاتي هادو البنات المملحات، شنو سميتو، اللوز، كاوكاو، كركاع. وخديت البنات هادي ديال كلينكس، راني درت فيها كلينكس البنات، هانتوما بهذا الشكل. هادو البنات ماشي شريتهم، ولكن واحد السيدة كتعرف اختي، كتعرف لوست اختي، هي وخوها كيصوب هاد الشيء، هو اللي صوبهم لنا، صراحة زوينين بزاف وخديمه زعما زوينة متقونه. وشوفوا البنات هانتوما حتى ديال التليفون، هانت عينا ماما خليني. وخديت البنات هاد الطبيصلات تتوريهم، ها عندك بنتي مسند. لا خديت البنات هاد الطبيصلات هادو جوج على هاد الشكل هكا، هانتوما البنات زوينين بزاف هادو، حمقوني البنات. كيكة ولا تحطي فيهم صالات، تحطي فيهم بحال دابا البنات بزاف د الحوايج نستعملو هادو جوج. خديت البنات هاد البلاطو هذا، هانتوما البنات راه زوين. وخديت له صراحة هاد الكويسات، عاد رد كل حاجة لبلاصتها. وخديت له البنات هاد الكويسات هادو، عينا بنتي شريتي جوج، عينا ماما عين. هانتوما البنات 12 على هاد الشكل هذا، حيدا اسراء ماما ماما على هاد الشكل. هانتوما البنات هادو 12 البنات. ودابا البنات غنوريكم هادو ديال الشيخ هو الاول غير قبل ليا، هانتي خدمنا لهم مع دابا راكم عارفين دابا البرد والناس ساكن الشيخ عكوسي وشيخي ساكنين في شنو سميتو حتى ونات في ورزاك، كاين الناس اللي كيعرفوا ورزاك البرد وهذاك. هانتي هادي وخديت البنات الحماتي هاد الكويطمه هادي كتجي لها الشكل. هانتوما البنات فيها الصاك اول حاجة، هانتوما البنات. هذا الصويك ديالها. وهذا البنات سروال هانتوما ديالها على هذا الشكل، راه زوينة البنات. وهذا البنات فوقاني ديالها هانتوما راه طويلة حتى لتحت البنات، راه طويلة ديالها بحال شكل الجلابه غتجي السروال هي كتما هانتي طويلة البنات. كنتمنى انهم يعجبوهم البنات ويقبلوا عليا صراحة، الله يستاهلوا ما اكثر. غير جاو في هاد الظروف هادي وراكم عارفين مع هاد الوباء هذا، وكن الصراحة يستاهلوا ما اكثر. ماما تردهم. اجي اسراء ماما، اجي تشوف. وهاد الكوف بيجي مع هادي هانتوما البنات. السلام عليكم، لاباس عليكم، قولوا كي دايرين مزيان؟ كادي كي دايرين مزيان، لاباس عليكم. شنو توريهم التيكيات؟ قولهم شوفوا التيكيات ديال الدفاتر ديالي. شوفوا التيكيات ديال الدفاتر ديالي. قول لهم ها انتم شوفوا البنات، وهاد البيجامه هادي ها انتم وقفي ماما فوق السداري، ها انتم بالبالطو هادي البالطوفه، وهادي البنات كويطمه ها انتم راه لبساتها اسراء. راكم عارفين الدراري الصغار ملي كيشوفوا الحاجة شافوهم ماما. يلا خلينا. ودابا البنات قلت غندوز نشارك معاكم ان شاء الله، قلت غندخل ندوش، قلت علاش لا ما نديرش gommage و masque لوجهي ونشاركوا مع البنات. هانتوما معايا البنات نوجد المكونات اللي غندير فيه ونرجع معاكم، ما تمشيو فيه حاجة. البنات غندير gommage، غندير gommage عادي بالزيت وسنيده ونسكافي. غندير البنات معلقه سنيده، وغندير البنات معلقه نسكافي، وغندير الزيت، زيت الزيتون البنات. هادي البنات بهذا الشكل. وغنقوم البنات وجهي عادي. حركة دورانية البنات. ودابا البنات غنخليه غير شي شوية في وجهي واحد 2 دقائق ونرجع معاكم ونغسل ونرجع معاكم باش نوريكم المكونات اللي غندير في الماسك. هانتوما معايا ما تمشيو فيه. ودابا البنات من بعد ما قوميت وجهي وغسلته غندوز باش نوريكم الماسك. انا راني حيدت ال peignoir باش ما يتقاسليش البنات، انا نوريكم المكونات اللي غندير في الماسك. هنا البنات عندي صفر بيضة كما كتشوفوا، غندير معاها البنات اول حاجة بعدا ندير نسكافيه، معلقه نسكافيه، نحاول انني ندمج هاد نسكافيه مع هاد البيضة دوبلي. وغنزيد البنات معلقه شوية ديال النشا، ماشي معلقه صغيرة غير شوية، اللي ما عندوش النشا البنات في الدار ماشي مشكل ما يديروش. البنات غنحاول عاوتاني البنات ندخل ديك النشا مع ديك البيض ونسكافيه بهذا الشكل. وعندي البنات فرماجه، وعندي البنات فرماجه. غنحاول ندخل هاد المكونات، الفرماجه مع البيض، مع راكم عارفين البنات الفرماج شوية كياخد. ندخل البنات هاد المكونات ونرجع معكم. وهنا البنات من بعد ما دخلت المكونات مع بعضياتهم غندوز نطبقوا على وجه البنات حداكم بحال هانتوما البنات. بسم الله. حاولوا البنات نديرو طبقه تكون غليظة شي شوية، ماشي بزاف، باش غنبرموها البنات شوية، ما نغسلوش وما نخليوهش يبس بزاف، باش لان وجهنا راه مقومي ما نضروش جلده ديال وجهنا. انا البنات غندير حتى العنقي حيت غندوش. نطلع الكاميرا معكم شي شوية هكا، وغندير حتى ليدي نتوما البنات بهذا الشكل. هذا الماسك زوين البنات، كيوحد حتى اللون ديال البشرة، كيحيد les taches البنات من الوجه. جربوه وردوا عليا. نتوما بهذا الشكل البنات. غندير البنات حتى ليدي. انا نطبق البنات على يدي ونرجع معكم يبس. خليوه حتى يبس مزيان، ماشي بزاف البنات، من حسو هكا مبقاش كيلصق كله في اليدين. هرجع معكم البنات باش نوريكم الطريقة كيف غندير نحيدو. هانتوما البنات انا راني بديت برمت واحد الجهة، برمت يديا وجيت باش نشارك نوريكم كيفاش البنات. هانتوما البنات هاد الشكل هكا، والفوق لتحت هكا بهذا الشكل هكا. وانا البنات دابا غندوز ان شاء الله بحول الله ندوش ونرجع معكم باش نوريكم النتيجة ديال وجهي كي خرجت. هانتوما معايا ما تمشيو فيه. وهنا البنات هانتوما من بعد ما دوشت، هانتوما شوفوا البنات وجهي كي كيخرج، كيبان صراحة وجهك كيجي كيحيد les taches. وكنتمنى انكم تجربوه وتردوا عليا. صراحة اللي جرباتو راه ما غتندمش على هذا الماسك هذا، راه زوين بزاف بزاف. ومازال البنات ان شاء الله بحول الله ما غيقربوا يجيو تجي حماتي وشيخي ان شاء الله بحول الله، غنشارك معكم شنو غنوجد لهم ان شاء الله باذن الله. ودابا البنات هنا غننهي هذا الفيديو. كنتمنى اللي اول مرة يشوف القناة ديالي ما ينساش يتابونا فيها ويفعل الجرس باش يوصل كل جديد ان شاء الله بحول الله. وكنشكر الناس القدام بزاف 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 اللي كيدعموني، وكنتمنى انكم تخليو لي like ديالكم البنات، وما تنساونيش من التعاليق الزوينة البنات. ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله البنات. السلام عليكم.